الزفلاك وانت مرحبا وانت على شيناون كابيل. ان شاء الله هاتي كامل بخير. اني نظام مرحبا لي زابوني جديدين وقيد العمر تكشي من الله شينان قنين وستقبايليه. دينا ثاني اعطيكم الصحة وكثير دي عزنا فيفا يرحم ربي ان شاء الله مكاني يسقي الجنة. فرانشمون سي بيريود تري دور مي نزمان خمكرة وكيكوش كفوسنا ربي ردينا كوين تدو لايقي نزماد دنينيا. المهم السيقي ماشي ذنوال بغي غاد بارطاجي عيدوني كرا لي جو يتفابريكي يوراويو بوندو الكونفينمون ياكيا. فرانشمون لي جو ياكي العاليث مليح يكون السيقي الديمونش باسك تسمى تصادير دواراوي متلعبضي سينيتو صافي ناس بوركوا با ونفيلمي داشي يتفابريكي يوراويو. جو فو دون دي زيديا Apparemment il est intéressé par ce genre de vidéo qui fait des les commentaires. Franchement j'ai plein d'idées à partager plein de trucs avec mes enfants. Toutes sortes des activités vraiment il y a la peinture, le coloriage, de fabriquer les jeux grammes, la pâte à modeler, la pâte à sel, كلش. Je fais plein de trucs ici. Moi parmi les jeux de fabriquer on un petit résumé. بعد ما الا وين كانتيريسين لي جوي كاين كيفاش تفكر لو لين باش حنا تيليشارجي. بعد ما فريمون نتخمر فيديو نتفاهم معاكم كي تخدم لي جوي كاع. المهم وكيد الجو مزوارو الجو مارشوند خماستي ديمي بيسك يقارق السي بي ام. بعد قال لي كل خدمنا كل تري لي كالكولا كيتو صافي خدم راسي باش ديجا هذه عاودي ما نسمش راه بيروح على باغ اكزومبل هذي يخدم لي كورس هذي زعما كيعرف كي دريمان هذي فيريفيا اسميس هذي تعلم الحساب في كلش خماس دوايا. فهذا كيتولي ما كيديا لي فروي لي ليغوم لي بواسون يا توت سورت دو تروك يفكيا المرقاز البولي كلش لي طارت كونفيتور خماس دان بو دو تو كيتولي ما كيجي افيك لي بري. من بعد كي خماس دمبريمي غاز دي دريمان بوغي والعادي تنيزيم لي جويكي اكزيمي تاع صعبان مليح ما فيك تزمر كي باغي كي لي بيد 5 اورو 10 اورو 1 اورو 2 اورو. ابري ذاك خماس لا ليست لي كورس صور ما نروح المغازا بروح خماس ديبي با كومبليكي تخدر كان دو تروك. وبعد غالا خدمة زعما ما كاين دو ليست دو كورس ابرو غالا خماس لي كارت 3. وبعد نتا شاك فوا اون فا ديريكت الجو ما كاين نخدم الدنيا بونجور ما كاين زعما الكاسياز الزويا الديار غادي يدير لاكاس ابرا غادي يخدم بعد غادي يخمم الكالكولينيس بعد يدير كي دريمنت الحساب ما يلو يسعوا باغ اكزومبل صافي يدير كان بي دو 5 نا 10 اورو سا ديبو داش يدي يقضى. ابري كاس دار على حساب فيك تضغط طالق الحساب باش تزرع راسك هذه فاقنا خاطي فهمت وكي البيت جوي كي باش المهم خماس بلان دو ليست دو كورس. لا ليست دي كورس هيني تولي ماكوك ذاكيا الا ذاكيا بلي ليست هاكيا لا نتكرا مازالو تكوبي غارة تصيز تخمر لي ليست لي كورس مي ولا عادي تكفي هاكو فريمون لي جوي هاكيا. المهم هذا جيسبر تفهموا البرانسيب الجوي هكذا وكي الجو مزواري تفابريكيا. ابري ثاو البيزون تاع الجوي كي ويسين وكي فرانشمون جو لو تروف توب نتلعب بوكسيس كخام كي تولي ما كذاكيا الا يسيباري شاك باج امبريمياتي وحداس. ابري حقا ندني على لي جوي كي بلاستيفير باش هذه فا ديوري لونطون موت بلاستيفي ضاري فا با ديوري بلاستيفير كلش يعني تولي ماكوك داك بلاستيفير ثلاثي دامبريمي بلاستيفير ابري جو لو كوب شاك بيس وحداس صافي وكي سيتي باغاي شاك بارتي امبريميرتي وحداس يا 4 بارتي ذاكيا ابري تسملاله تولي ملي بوينتي هاكيا بعد السقاق فو كارطون باش هذه طفل بيا كي طفل بيا كوكاراسن تاع خماسنا بال السقافنا فو كارطون كي ثاوي كي طفل بلاطو كي دايني ليه فرانشمون جادوين نتا كني
المغازان لي جوي مي سافا تكوتي موان شير ما تخمطي دوك من بعد البرانسيپ الجوي لا رابيديتي لقات الشون فيزيونيم تصلح حوايجك تديفلوبي واكي الجوي كاع تولي موك لي فوطويات هكيا بيبري شكون على 160 فوطو داكيا ومن بعد ديك كي كنبريمي غاز دوك لي فوطويات نقدر نداكيو كداكيا هاكي تولي ماكا لانتو كذا اكل لانتو كل لي فوطويات هكيا ليسونسيال من بعد نتفاهموا البرانسيپ الجوي كذا شوف tu vas mettre les cartes داخل لا بوشيط هكيا ابرايا داكيا تنسى لي غاك لي جوني خماس داكي داخل لا بوشيط خماس داكي لي غاك لي جو من بعد tu vas imprimer les jetons par exemple tu vas distribuer نزمر نلعب ماذا je pense 4 personnes à 6 personnes je me rappelle plus par exemple qui moi je prends 3 jetons vert la couleur là bah par exemple l'autre personne تختار jaune ou نتفاهم كان البرانسيپ الجوي كاع après ثورا كاكا بعد on va distribuer 3 cartes chacun par exemple je prends 3 cartes inclinées ثلاثة لي كارت لادفيرسير من نفرقوك لي كارت بور تو الموند من بعد كي تنقلب او ميم طون هكايا كذا جو هكا من بعد نخدم انواع ديال فن لي فوطويات هكايا ذا مزوارو وكل بلاطو هكايا باغ اكزومبل هذا هو هكايا اوب هكايا هذا هكايا اوب بخي المغاست لافان اليوم فما التصنافير مهم وين يديوفان ذا مزوارو ثلي 3 كارت اثنتي غارديا غوروس هذا هكايا باغ اكزومبل لقيلو فيها دي 3 كارت لادفيرسير مزود في واه صافي سي موا كي غاني كي قال بحال qu'est-ce que je vais faire هذا كي je vais récupérer mes cartes les 3 cartes نيال بحال هكايا مذواقيا لادفيرسير لي كارت نينين سي الى بيردو ثنتي داخل الصاك انا روي ديال الصاك كيف on va distribuer 3 cartes à chaque fois من بعد البروميير يلحقنا 25 كارت il a gagné la partie après زعما ما تخمم بلوس دو 25 ممكن نخدم 25 كارت كي جيت تلعب مي فرونشمون ميم مين مشيت طوح 3 اي فرونشمون يتلعب تري بيان تفد لي زيماج هكا لي جوي كي فرونشمون جو لو تروف توب زعما سي بور تو الموند يعني تما هذا تقول ما كي واعر يلعبها يتما لقات سيدي دراك كي لي فوطويات كينا من بعد داني ذا شو باغ اكزومبل كي فيها واحد زعما البواسون ياكي دايد ديجا بعد عاود ريغ لي كارت داخل تما زعما في حقاره ريخفن من بعد صافي البيت الجوي كي تما تزرسك ميمواريزي ديجا تما البواسون صوالح لا فوطوني ديجا صافي لقات تشفير ديجا ندير الصوالح فهموا يتما تصلح حوايج تخمض لا ميمواري لا فيزيون بلان دو تروك بون كي الجوي كي فابريكي خفيف بوكو بلوس مينا مقال مي ما مشطوحني تلعب بسيس او نتفاهموا كاين الديتاي ابري بعد نعاود ما الا تنتيريسي من سو جو تروك في ديك لي كومونتير مي لا سورتو في هذيك الساعه الداريه ابار بارطاجاي ذون ان اوتر جو واكي جو دو كولور لوطون وكيخماطي ديما مشطوح باش غادي يحفظ لي كولور يوم متديسينو كيسمعوا الحوايج واكي تزمر تلعبوا بليزيور فاصون 3 فاصون سي لوطو خاطر جو دو لوطو فهكا تولي ما كاين خماص دوك لي كولور هي سي كولور نو 8 من بعد كاينين ثورا بور المومون 100 خدم راس ان بو كومبليكي مي فرونشمون يلعب تري بيان مكيش تخدمها السلساوك لي بلاطو ياكي 8 من بعد لي كارت وز تخدم غارك لي كارت تخدمها نص كاع لي كارت سور لا طابل هكا كاس انت تقلبها من بعد نتا النص كي تخدمها خاطر تما تالمو 8 لي بلاطو لا طابل يتساوي التكويت يقراك سي ترو لوا صافي خدم راس النص كاع لي كارت
Par exemple, il va chercher, il est où le papillon, il va regarder la couleur orange, et en même temps, il va reconnaître l'image. Par exemple, papillon, c'est étoile, jaune, c'est libellule, bleu, c'est un poussin jaune, le crabe. En même temps, يحفظ يسماوين les couleurs. Et là, ni mémoriser. C'est un jeu simple, mais plusieurs façons de travailler. Mais par exemple, mais il a même مشطوح مليح زعما commencer juste avec la couleur كان زعما تفكر le jaune كان مي كيفاك le jaune tu vas lui donner une autre couleur le bleu تما تكومبليكي ولا الحوايج الديبي يمكن لكم مي ولا خفيت مي تلعب بيان جوي تكومبليكي راسك شويه وكي هاد لي جو تفابريكا ابون بارطاجي دوين لو كلاسور que j'ai fabriqué l'année Eminem Shtetoh. Et ça a 3 ans. Enfin, le classeur est bien. C'est le classeur à scratch. Un pièce remarquée, je suis le principe du jeu. Ça a coulé tout qui un بعد نتسع. C'est un PDF. كايا بعد ديدم زعما la voiture. هذه نادير بارتي يخدم ذا فوالا سكراتشي ذاكيا باغاي يخدم هكا وقيل تخا لا فواتور ونقول فيه هكا وقيل بيت لو جوي هكا تسكنا والعادي كيفاه الكلاسور هكا او نسكنا هكا بارمي ذا شوف الخدمه هكا تولي مكايا وقيل لي فور خماس دقيل هذاك كي تعلم مي لي كولور غراس لي جوياكيا لي بواسون خماس دوك ديك لي كولور لي زانيمو لي ريسون لا باي لي غرونوي اي بوي يحفظوك اسمه الانسان خماس دوك ويجي اكو سكراتشوك لي تركي كي تولي ما كيفاك لي كلاسور كي فرانشمون جو تروف توب دارني كلش بلاستيفيير ثا ذاكيا ثاوكي لي فروي خماس ندوك ذاكيا اباري نتا باغ اكزومبل ديدن اون طوماط هذا سيخدم هكا ذاكيا ان بافغون سيخدم هذاكي فلفل هذا كيف لي زانيمو راني واقيا لي فخوي لي غيزال باستيك اي تو وقيلي تولي كونستركسيون تورنفيس المخطو ايتو والعادي كيفاه دوت فاصون جيسبر فريمون لي جوي بارطاجيها كي عجبن تاوند بون لا فيديو كي تخما بلا المونتاج داك كي نعاود تيبيبليا ما تعجبون لا فيديو كي وندخما كي لي زيدي كي وندبارطاجيها كي نيزيتي با يتفهم سورتو لي كومونتير ذا نقلي بروبوزي عاود اسك تحملم سو جور دو فيديو لي زاكتيفيتي تبارطاجيهم دواراون كتبتي لي كومونتير راني ما تفهم دوطخ جور دو فيديو راني كتبتي ماشي حاشا نوال لي زاستيس مشي خدمه مشي ترونجير بلان دو تروك ديجا بارطاجي غاد مشي ترونجير لي فيتمون كواراوي وثاني وانا لا فيديو تصحات تواليا مشي نيطويي غير الفور ايتو هذا وندينا غير يبقى على خير على فيديو ان شاء الله وندينا صحيت مليح باي باي.